جينا ناخذ اغراضنا، شوية اشياء، كيك وفواكه، فواكه بس الثاني. تعالوا اول شيء خليني امن على الكيك، امن على الكيك بالشوكولا ولا السادة؟ لا الاثنين طيبين، خلاص الأولاد بيحبوا مع الشوكولا. تعالوا ناخذ هذا اللي تحت حبيبي انت، كان قلبنا الدنيا. فكرة السادة هذا كمان طيب، بس الأولاد بيحبوا الشوكولا، أم الأولاد كمان بتحب الشوكولا. خليني أمن عليه. okay تعالوا ناخذ. بابا قلت لي بدك بزر قرع روحي، تعال ياخذ شوية بزورات، ناخذ كاجو مشوية كمان الكبيرة هذيك اللي ورا، صح؟ ايه ورا. لا فرجيني. ايه هي الثاني، الثاني. الابيض المالح، مو ملح خفيف هذا، هذا ملح خفيف. انت بتحب الملح الخفيف. okay 2 كيلو. كيلو قديش بدك بابا؟ كيلو هذا كثير منيح كان المرض هو في اشياء بابا تبعه كيف. okay رح ناخذ كيلو من هذا، وناخذ كمان اكيد مكسرات رح اخذ منهم وبزراتي. ماما بابا بدك شي بزر احمر؟ مو هذا، بدك شي بزر هذاك الاصفر او شي؟ لا لا لا. امي جايبه معها بزر من سوريا كثير كثير طيب، بس انا ما بحسن اكل، بعدين بيطيروا اسناني لانه ما بحسن اكل شيء كثير قاسي، بصيروا بيلمعوا، عرفتوا كيف؟ في مثلا فترة بعد بقلي اخذ من بزراتي المالحه، في بالليمون بس ما حبيت انا بصراحة. في عندنا الكاجو وين؟ ما في الكاجو المشوي شكله، اوف ما في كاجو مشوي، غريب، خلصانه شكله. شو هي عم تاكل؟ بدي اخذ تشكيله، مبين عليهم طيبين. ليمون. ايه طيبين جداد عاملينهم. والله شكله ما في هون الكاجو المشوي. حياتي شو عم تاخذ؟ حياتي ما بيحسن ياكل، ما بيحسن. في لسه في جوا. والله كنت طيبة هاي، اعطاني اياها ريتشو. خلي اكثر. حياتي بس انا ما عاد فيني، لا لا حاجة. انا ما في. طيبة، فيها طعمة ليمون، عجبتني. بالفعل طيبة. طيبة غير شكل. حياتي والله اسأله إذا في كاجو مشوية، ما في. okay خلص. 1 كيلو. 1 كيلو بزراتي لو سمحت حياتي. وين هدول؟ ايه حبيبي عبي. هيك بالعلب؟ خذهم بالعلب. ما لقيت، ما في موجود. وينه؟ لا جوا. جوا. ليك والله قدامي ما عاد شفت. على فكرة بعد عندنا بالبيت ما خصوا في علبة علبتين حافظان امي. انا باكل منهم منيح. حبيبي حاج. نفسه مو نفسه. نفسه، بس هذا زغطول. لا مالح، خذ المالح انت. وين بدي بس مالح. اعطيني شي 10. لك ايش 10 ريتشو ضيق حبيبي. حبيبي في 5، في 5 بالبيت. اكثر من 5. الأولاد خلي يخلصوا اللي عنده، بعد في عندي منهم. لا وينه هذا؟ عمري والله منيح حاج. هو نفسه بس هذا حبه صغير. خلص خلي حبه صغيره، ايش صغيره ولا كبيره نفس الشيء. حياتي والله كثير ريتشو، والله في عندي 5 بالبيت، ما في غيرك عم انت 5 بس. okay خلص 5. ناخذ من هدول كمان كثير بحبهم. خلص الولاد بحبهم. طلع يا ريتشو هذا الترند. والله حلو. طب بيجي هيك شكل، بس ما بعرف اذا هيدا كيك ولا الايس كريم منه. هات لشوف شو جايب. والله طيب. لوز مالك؟ نص كيلو هاي كثيرة. نص كيلو كثيرة. كثيرة كمان. لا معناته ما يكتر حياتي. شو بابا؟ ما عجبك؟ يعني الحلويات اخذنا ريتشو تشكيلة من هدول، انا كثير عجبتني هاي اللي اعطاني اياها بالليمون. انا ما عندي كثير معن الشوكولا وهيك، بس طعمتها كثير طيبة. اخذت تشكيلة منهم، وانا رح اخذ اخذت كيك. هدول المرة الجاية بناخذ منهم، ما بعرف لانه في لهم كمان هذا رعبني. لا سمعتك. ما دام يجي بخل زيادة. أنا بخيلة؟ يجي بخل زيادة. طيب ماشي. ما دام بخيلة. ماشي. هلا هيك حريصة كمان حريصة حريصة. شوي تليفون. حاخذ من هدول كمان.